بلش معكم شامبو رحمة. تفضلوا غنية عملي. بلش بالدور وان. ايه بلشوا هيك. خلص ما نبلش بالدور. وان واثنين حمر. وان. وان. تيك. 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 مي. تيك. باك. تيك مي باك تو ماي بورد اون ا ريفر. اي نيد تو كم داون. اي نيد تو كم داون. شاورت معنا؟ لا ما تشاورت هيك على طول ستة. طيب ستة ايه ستة. خلص نحن بنعرف شيء ولا رأيك. يس برافو برافو رحمة كافي برافو ويقيلنا وجنا امبولي يا شو كارلا بنفت ايه بعد في وحدة حمرا اثنين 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 شو حاج اثنين ايه ايه شو هالك اي غنية في كثير في كثير ايه a song الف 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 But a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried, silent tears full of pride in a world. كارلا بتغني شوي يلا شو بحاول شوي بتغني علامة. شو كثير يعني الغنيه بتاخذ شوي انت يلا حاج يلا حاج واحد سين وحده حمراء انت مشهور فيها انا انت مشهور بالحمر ليك اسالي هذه هو بيعرف خمسة. انا خسرته مرتين اليوم لا ما بعيده ثلاثه الحاج خمسه انت قرري انت خمسه انا حاكل طرب خمسه رح ترجع ماي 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 وين اي نيد يو ما في ماي. Just close my eyes and I will. ايش حاج قول لها اياها ما عليك هيدي سكوب لو جملتين يلا هوني بعرفهم قولن ما هلا قال جملتين كارلا. When I need you just close my eyes and I need you. Hold
الله الله. أنا بس لما تخبطه بعد كتير حلوة وزابطة الحش طلع الزحمة لما تخبط الغنية يعني لحظة هلا بدنا نسمع هلا رحمة تواكت روح دمرهم حمرة أربعة أربعة مايا نحن عارفينها انت شو بتقول مايا حش نحن عارفينها ثلاثة مايا نحن عارفين الأغنية ثلاثة أو أربعة أنا بقول أربعة ما بعرف شو خليها لإلا كارلا هاتي قول شي انت أربعة؟ خلص أربعة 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 برافو كارلا برافو كارلا يلا بدكم شي؟ لا كارلا بقى لا لا خليك تحكي بعد فيه عربي بعد فيه نعرفها كلها تفضل بدي ما تطلع شوف مايا نحن نعرفها كلها علي علي كيف هي دغري لا لا ما يا حلو عشر جد حلو شفتوا شو بندعم نحن ما في سؤال بونس بس في القصة اللي لازم انتم تحذروها من شانت ورحمة رحمة يا خرابة القصة عليها علامتين رحمة عليها علامتين رحمة ارحمينا بليز ارحمينا يلا نحذر يلا يا رحمة احكي القصة يعني شو بدنا نحكي معروف عن هيدا الشاب قديش مهذب وكثير بيستحي نعم كثير دق الباب وفات وقعد بالصالون وقع هيدا مش بيستحي مع دق الباب خلصوا ضيافة واستقبال وتناولوا كل الأحاديث وبعدين مش عارفين شو بده يعني الناس القاعدة مش عارفين شو هيدا شو بده هيدا الشاب أوكي أما وبي فات وناموا وإخواته كمان لا بس منه وقع العائلة نامت وبعده قاعد لا عن جد هلا بخبرك خبرية فيها خبرية وهو بعده ساكت ومش عم يحكي ولا كلمة بس ما بقى تقولي خلص لا مش خلص على الآخر بس لنشوف إذا يعني إيه حزرته شي والله شو زرنا أنه جاي ولعنده عشية ناطر أهلها لينامه يعني شو بس أنه جاي عشية وناطر أهلها لينامه أنه جاي لعنده عشية يلا أكمل يعني كفي روحي كفي كملي كملي آخر شي ما عاد فيها هي ما عاد فيها تنطر ساكت طول الوقت ايه سألته شو جاي تعمل بس اوكي قالت له شو جاي تعمل شو جوابه هو قال لا لا لانه اذا قلت لي هلا رح يعرف نحن لازم نحذر هي الغنية اللبناني عرفته شيء جاي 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 عندي حكاية مظبوط ولو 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 برافو يا حبيبي جاي عندي حكاية اللي إياها وروح حكاية صغيرة حكاية كبيرة على قلبي المجروح دخلك يا نقولة ولا تحزن بي كتير قلبي
بالورين رجعتني كان لازم بالاول نحن بريك ومنرجع